غنلقاو فيديو جديد هذا النهار. عرفتها غيبه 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 طويلة بزاف، هادي شحال ما فيلميتش، راكم عارفين رمضان، ترابي، الخدمه، المهم راه كاين اللي فاهميني وعاذريني وعارفيني فين غابره. donc la vidéo نتاع هذا النهار موضوع مبدل، الموضوع مختلف على اللي مسنسين به، ما هو vlog، ما هو روتين، ما هو هذا. c'est نعطيكم الراي ديالي في المنتوجات نتاع هذا ال site هذا Zaful. donc كانوا كونتاكتوني هادي شحال، وصلوني les produits هادي شحال وباقي ما هضرت عليهم. قلت OK، كنا دابا كنقلبوا اننا نشريو des robes d'été، des trucs يكونوا مزيونين ورخيصين وديكشي. donc c'est l'occasion. قلت لي هذيك ليلى جمع راسك، نوض نوض نوض، جمع راسك هاد النهار وسير صوب les vidéos اللي خاصك تصوب. donc اول حاجة اللي وصلتني من هاد le site هذا هي هاد la robe اللي انا لابسه اليوم. نسيت نقاد باش نوريكم. لا، اول حاجة هما هاد le collier هادو. هذا c'est un collier، en fait c'est جوج سنيسلات. هادي فيها هنايا l'anneau. نتسناو ايناس على ما تسالي البسكوي. ساليتي ايناس؟ oui. donc هادي فيها هنايا un anneau، سنيسله هكا صفراء والتحتاني هكا. رايي الصريح الصريح، donc نعطيكم في هذا الفيديو، انا صراحة ما مسنساش كندير هادشي اللي كيعطولو ال jalap ولا ما عرفتش كيعيطولو، ما مسنساش كندير des trucs هكا في عنقي. et du coup genre ما كندير اما ذهب بيض ولا ذهب صفر وصافي، من غير داكشي نقرا وداكشي الاخر كامل ما كنديروش. et du coup هادي كنحس براسي انني دايرة شي حاجة ماشي هي هذيك في عنقي. mais بالنسبة للبنات اللي مسنسين، نتوما شفتوا كي كتجي جاية مزيونه في عنقي، عجبوني. ما انا قلت لكم انا ما بيني وبين راسي كنحس براسي انني دايرة ماشي شي حاجة ماشي هي هذيك. mais البنات اللي نتوما عزيز عليكم هادشي وكتبغيو تبدلوا et tout، راكم عارفين ان صراحة حلقات فودني ما كنديرش، ما عنديش مع التزلاق، وملي كندير كنبغي ندير شي حاجة واحدة اخرى. ثاني حاجة اللي وصلتني من ال site هي هاد la robe هادي، بحال اللي نتوما شفتوا، هي اللي لبستها النهار exprès باش تشوفوها كيفاش دايرة. ال tissu ديالها c'est le lin، le lin وني je pense pas ديك le lin اللي غيكون كيتكمش، sinon كانت كمشات من donc كانت مطلوقه. c'est une robe بحال هكا اللي من هنايا كتشد بهاد، bon كتزيرها من هنايا من الجنيبات هكا وكتشدها بهاد le petit nœud، وجاية هكا طويلة en fait ما جاياش. وهانتوما شفتوا الفصاله ديالها جاية زوينه، جاية شوية évasée comme ça. شعري انا كله قبلت وجهي. donc جاية شوية évasée، لونها زوين وما كتبينش، ماشي en fait ماشي ديك le lin لي transparent، donc انا ما جاتنيش كتبين. و sinon بالنسبة للطوله جاية تحت الركبة جاية، ومن en fait ومن الجنب bon جاية هكا وجاية هكا طالعه من الجنب، جاية شوية طالعه من الفوق. mais انا قلت لكم la forme ديالها زوينه، donc هادي غادي نلبسها sans souci هاد الصيف. الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش فيها هما هاد الكميمات هكا demi-manches، مازال ما عرفتش واش je vais les serrer ولا غادي نتنيهم فحال هكا. je pense هكا ما يعطيوش. المهم تقولوا لي كي جاتكم هكا demi-manches، زوينة ولا ما زويناش. ال article اللي خديت من بعد، شو واحد الحاجة لاحظتها فيهم، c'est que ملي خديت هاد الشميزه وملي كتهزها وكتشوف هادي هكا هنايا شنو كتبان لك؟ كتجيك بحال Zara، ديك العباد مشفرين هذيك ديال Zara. alors بالنسبة لهاد la chemise نوريها لكم هكا، راكم عارفين هاد الوقيته هادي que ce soit ملي كتمشي عند Zara ولا plein d'autres magasins شنو كتلقى؟ كتلقى الطرز كلشي مطروز ولا التنبات ولا كلشي منبت. donc انا ليا واخد داكشي مطروز. alors هاد la chemise هادي بحال هكا زوينه، عرفتي شوفها رطيطب، mousseline. donc c'est une mousseline qui est transparente bien sûr هنايا من اليديدات، mais هنايا من القدام ومن اللور. en fait انتوما ملي كتشوفوها من القدام و que ce soit من اللور دايرين فيها la doublure، donc ما غاديش كتبين. mais n'empêche bien sûr خاصك تلبس منها sous-vêtement باش غادي يجي داكشي مغطي. donc هادي فيها طريزات نتوما شتي وهكا. صراحة عرفتي انا ما عايش نبغي نلبسها باش تجي زوينه، غنبغي نلبسها مع سروال bleu، mais vraiment يكون هاد le bleu هذا. هانتوما شوفوا هاد le bleu هذا اللي عندنا هنايا هو اللي نبغي نلبسو معاها. je pense هو اللي غيجي معاها زوين وغادي يخرجوا les couleurs اللي في la chemise. انا هادي j'ai beaucoup aimé. بالنسبة les tailles، الصراحة انا خديت la taille L pour deux raisons. اولا انني غلاضيت، ما بقيتش كنلبس S و M، وثانيا ما عرفتش انا je sais que les sites chinois en général كناخذ une taille شوية كبيره، donc خديت L جاتني L. واش ال défaut فيا ولا ال défaut فيهم؟ الله اعلم، هادي عاد غادي نعرفوها من بعد. المهم هادي la chemise الاولى j'ai beaucoup aimé. من بعد ديك الشيء خديت une deuxième. هادي en fait هادي c'est une robe، mais هادي جاتني واسعه. هادي ملي لبستها ضحكوا عليا بالدار، قالوا لي بحال لابسه ديك الطابليات نتاع الشغال. bon كانوا شحال هادي واحد الطابليات ديال الشغال بحال هكا، خلاتها ايناس la cuisinière، قالت لي tu es habillée en cuisinière. donc انا هادي جاتني كبيره. هانتوما بحال شتيو غوب هكا بالكميمات هادو، bon غادي تثنيهم. شتيوها كي دايرة جاية فيها هنايا طريزات، mais هادي ماشي طرزه. en fait انا je l'ai imaginée طرزه بحال الشميزه، mais هي بحال ديك بحال دونتيل، بحال une dentelle قبطو لصقوها من فوق منها وهكا طويلة كتجي واسعة vraiment. Vraiment انا هادي je vois ماما تلبسها مع سروال بيض تجيها زوينه، حيت انا vraiment جاتني كبيره. ولا الا لبستها انا غندير هكا une petite ceinture هكاك على كرشي، une petite ceinture. Maintenant je pense خصني نمشي نشري سمطه بيضاء هكاك على كرشي وغادي تجي زوينه. انا عجبني هذا الموديل هكا، surtout دابا مع الصيف. Je préfère لبس des robes que السراول لانه كيقتلني الصهد بزاف. الحاجة الثالثه، bon، الحوايج، خديت هادي، donc la chemise هادي خديتها taille L. شتي دابا هادي L جاتني، الشوميزه هادي البيضاء L جاتني والاخرى L ما جاتنيش. Vraiment ديروا عينيكم ميزانكم على حساب كل article. ايناس عاد بات لها الثلاجة من قبيله، وهي عاد بات لها الثلاجه. من بعد خديت هادي، c'est une robe هكا من الكتاف، genre les robes اللي غادي تلبسهم كيجيوك من هنايا هكا، كيجيو مزيونين هكا من الكتاف. غير انا هادي نتوما شتيوها هي taille L، bon واسعة comme vous voyez واسعه، mais واخا داكشي ملي هبطتها كان خاصني، تعرفي ديك le geste اللي كنديرو باش كان السروال كنديرو هكا كنطلع كتافنا، وهذيك كنهبطها هكا باش هبطتها. المهم جات شوية un tout petit peu serrée، mais bon هادي c'est une robe اللي ما غاديش نلبسها انا في الزنقه، ça c'est sûr، mais هكا في la piscine، في البحر et tout، donc هي اللي غادي نلبس. هي مزيونه، وانا قلت لكم le tissu ديالها زوين، بحال c'est du lin. صراحة انا جاني بحال c'est du lin، انا ما كنفهمش التوابات، mais بحال le lin. هانتوما تشوفوا من قبيلة كنقول لكم البحر البحر، حيت خديت من عندهم un maillot اللي شفتو وعجبني، un maillot bleu فيه ديك effet jean. بحال قلت لكم خديت la taille L، خديت la taille L، mais je pense انني وليت L officiellement، ممكن نقولها لكم. Donc يجي من هنايا، هنايا c'est un V من هنايا، وهنا في هاد اللعيبات هكا حديدات بحال هكا، ومن اللور، المهم من اللور كتجي، en fait دابا le truc c'est خاصو يتشد باش عاد يمكن نوريه لكم مزيان، لان sinon comme ça كيبدا كيطيح. غادي نشدو وكيجي من هنايا من اللور كتشد، كيكون هادي هكا، vraiment كيجيك un nœud هنايا هكا في الطول، وهذيك la partie، هاد la partie هكا هابطه. المهم c'est un maillot une pièce، انا je porte rarement. لبست une pièce ملي كنت ولدت ايناس، ودابا غنلبسو ملي غنولد مالك. En général ما كنلبسش les une pièce. المهم هذا مزيون، la qualité عاديه، la qualité vraiment la qualité نتاع maillot. Donc je sais pas واش ال tissu غادي ترخف ولا هذاك، je sais pas، mais en tout cas صراحة ça fait l'affaire. Donc ملي خديت هذا المايو هذا قلت OK، شنو خاصني؟ خاصني ديك les caftans de plage. تعرفوا ديك les caftans de plage، des petits trucs en dentelle اللي كنلبسو، هما اللي خديت. ابدا والحاجة اللي زوينة c'est que هادو زافول ملي كيصيفطوا لكم les articles ديالو، chaque article كيكون في خنيشه بحال هكا، vraiment خنيشه مكتوب فيها هكا زافول، كيجيك بحال les protégés، ماشي بحال ملي كتشري مسيت واحد اخر شينوي كتشم الريحة ديال الكولا. Heureusement هنايا ما شميتش الريحة ديال الكولا. Alors les caftans de plage هما هادو اللي قلت لكم عليهم، كيجي بحال هكا، c'est un truc comme ça en dentelle كيجي ملبوس. Bon انا نقيس هذا، واخا نقيسو فوق la robe، mais غير باش plus ou moins تشوفو كي كيجي. شتيو تيكونوا بحال هكا هنايا واسعين هكا من الكميمات، وفيهم هاد اللعيبة هادي باش كتشد هكا ملي لابسه المايو ديالك وكتبغي توقف ولا شي حاجة ما كتجيش. Bon لابسه un petit truc من الفوق وصافي. المهم كلها وكي كيبغي يدير براسو. Mais bon انا هادو عجبوني و j'ai regretté علاش ما خديتوش في الكحل، حيت خديت dernièrement un autre maillot في ال gris وقلت واو كون كان عندي في الكحل ça aurait été bien، غادي يجي معاهم بجوج. En plus انا j'adore الكحل، فهمتي، كيجي زوين. هذا مزيون حتى هو صدق. من بعد شفت انهم بزاف الناس اللي كيكومونديو من زافو كياخذوا نضاضر، du coup قلت انا خاصني نجرب النضاضر ديالهم. خديت 3 paires de lunettes، je pense الثمن ديالهم ما بين 6 ولا 7 اورو الوحده، ما غاليينش. قلت باش نجربهم غنوريكم و après عاد غادي نقول لكم qu'est-ce que j'en pense. Donc هذه هي la paire الاولى، كيجاوني انا. Bon انا هذه عجبتني parce que جات مع اللون ديال وجهي، هادشي اللي عجبني فيها. غنحاول نشوف راسي باش نعرف نعبر لكم مزيان. شفتوا ديك la forme هكا اللي كتجي كبيرة وهنايا فيهم effet miroir، donc راه باين لكم دابا قبلتكم كلشي شنو كاين، l'appareil photo وال parapluie. غادي نحطهم وعاد après انا قلت لكم غادي نهضر لكم عليهم كاملين، لانهم لاحظت فيهم كاملين نفس الحاجة، غتكونوا سمعتيوها بالحطه اللي حطيتو مع دابا عاد. Donc هذا le modèle الثاني، هذا عجبني noir. Donc انا vraiment c'est rare فاش كندير des lunettes هكا aussi noir، ça عجبني بزاف le cadre، vraiment في ديك اللعيبة هكا وهكا جاو زوينين زوينين زوينين. Le troisième truc، la troisième paire. انتما كتسمعوا غير في الحطه غادي تفهموني شنو بغيت نقول. La troisième paire جات بحال الدبانه، donc ما جاونيش. Bon، جاوني كبار على وجهي. انا بعدا ما نقدش ندير des lunettes بحال هكا، جاوني كبار على وجهي. Donc اللي بغيت نقول لكم c'est que بعدا déjà نظاظر الواحد خاصو ما يشريهم حتى يقيسهم. Bon، c'est pas grave، تيكونوا رخاص، c'est pas grave، ولكن la qualité مدرحه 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 grave، vraiment دايرة نظاظر. شوف، vraiment بحال تاع ميكا، النظاظر نتاع اللعاب. OK، le cadre زوين. دابا انا en fait انا ملي خديتهم قلت صافي، زعما الا كان زعما qualité، زعما ما نسمعش هكا، نديرهم زعما في الصيف، c'est pas grave، مع البحر، مع الصيف كنبغيو نبدلو مع التصاور، كنبغيو دائما يكون عندنا des solaires جداد في عينينا. قلت c'est pas grave، زعما نخبط ونجرب. Mais المهم je pense pas انني غادي نقد نديرهم، حيت بحال قلت لكم ال qualité مدرحه، خايبة خايبه. هانتوما شتي ملي كتسمعوا بحال هكا، ماشي شي حاجه اللي زوينه. Tu sens انهم داير، كتحس براسك انك دايرة شي حاجة ماشي هذيك في عينيك. Et en plus de tout ça خفت من les effets UV، en fait ديك la protection solaire على عينيا تكون فيهم شي حاجه، نقولوا اش داني ولا مشيت. Du coup ما غاديش، هادو ما عجبونيش وما غاديش نلبسهم. لا غير عرفتي، دابا انا اللي عاجبني هما هادو جايين été ديكشي. هادو هما اللي عاجبني، اللي تنقول يمكن لي نلبسهم. عرفتي، surtout ملي كنديرو ماكا وكنجمع شعري كنحس براسي زعما vraiment في les vacances. Mais واخا داكشي غادي نخاف صراحه، je sais pas. Comme ça pour les vacances. C'est pour les vacances. في الحوايج en fait عندهم un rayon غير عندهم الحوايج و les maillots بحال شفتو. حاولت ناخذ en fait من كل حاجة ناخذ منها حويجه، comme ça تكون عندكم une idée. عندهم un côté lingerie. في le côté lingerie كان عندهم un petit short هكا، petit short ديال الدار avec un débardeur. عجبتني la couleur، mais je pense مشكل في ال débardeur. Voilà، déjà ما ديوش على هادشي مكمش لانه بقى مخبع لان ما لبستوش. Donc ها هو دا le short داير بحال هكا، فيه طريزه et tout، mais le débardeur، bon، كان باين في التصويره mais ما باينش، قصير بحال هكا، vraiment قصير، vraiment قصير. Genre vraiment الا كنتو فحالي وعندكم واحد الكريشه خارجه، واحد les poignées d'amour، واحد شي حاجه، je vous conseille pas انكم تاخذوهم لانه غادي تجيو غتقتلوا بالضحك. انا ما حاولتش نقيس، زعما كرامتي ما سمحتليش انني وصلت انني نقيس. Déjà جاي واسع. Bon، j'ai pris la taille L عاوتاني، je pense يجيني، لانه دابا راكم عارفين مع الرضاعة et tout، راه تبارك الله كانت métamorphose من الفوق وكنوليو كنلبسو شوية اكثر من la taille اللي حنايا مستانسين. Mais نتوما بحال شفتو، vraiment قصير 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 بزاف، راه هكا هكا. وباش تلبس un truc اللي vraiment يكون هكا juste تحت ta poitrine، خاصك تكون taille svelte، ce qui n'est pas mon cas. Donc هذا يمكن en fait قلت غادي نلبس هذا الشورت وغادي نشري له un débardeur ولا un t-shirt بيض اللي غادي يجي معاه مزيون. Sinon في اطار البحر وديك الشي، راك شفتو راني مقومه البحر، ها المايو، ها ال caftan de plage، ها النضاضر، وهادشي كامل. فين خاصنا un sac de plage. Où sac de plage? Et donc par sac de plage، انا ملي شفت عندهم هذا قلت هذا ça tombe bien vraiment، لانه هانتوما فيه déjà هادو كبيبرين، donc كديروا على كتفك، جاي هكا بحال ديك الخفيفات ديالنا تاع الدوم، فيه هاد اللعيبة هادي وفيه la doublure من الداخل هكا، وفيها سنيسله. Et en plus de tout ça انه كيتشد كامل بالسنسله، donc ما غيبقاش ديك ال sac اللي غادي يبقى محلول. وهذا vraiment c'est pratique البنات، pratique pratique pratique. ملي كتكونوا غادي للبحر ولا هابطين غير la piscine ولا شي حاجه، من غير الفوطه ديالك، راه كتكون عندك une petite trousse اللي فيها مشيطه ديال الشعر، لانه الشعر يعني كيطلع في السما، راه crème solaire وداكشي كامل، c'est hyper pratique. Et donc pour finir، الحاجات اللي خديت وعجبوني، هادو vraiment j'ai beaucoup aimé، هما هاد اللعيبه هادي كديرها، كتحط فيها en fait ال beauty blender ديالك، donc c'est un porte beauty blender. C'est pour quand on fait du maquillage pour les déposer. Voilà، donc البنات اللي كيخدموا les beauty blenders هما كلهم تيقولوا فين غنحطوا، لانه تيكون فيه ال fond de teint، تيكون فيه l'anti-cernes وما كتعرفش فين تحطوا. Du coup j'ai opté pour celui-là. ملي شفتهم vraiment قلت واو، هادو ils sont super beaux. جايين بحال الرجيلات نتاع الدجاجة هادي. Mais voilà، ils sont super jolis. كتحط فيهم ال beauty blender ديالك et comme ça tu es sûre ما يتوسخش وما غاديش يوسخ لك اللي داير بيه. واخر حاجة اخر حاجة اخر حاجة ابدا، donc خديت من عندهم هكا un beauty blender غير باش نشوف نجرب les beauty blenders كيفاش دايرين، لانه en fin de compte ملي كتجي تشوف راه كلشي راه مدوك بحال بحال، كلشي بونجا. Mais هذه حسيت بها بونجا ديال بصح، ما عرفتش واش زوينة ولا ما زويناش، باقي ما جربتها. Mais كتحس بها en fait ما كتحسش، الاخرين كتحس بهم بحال فيهم شوية تاع السيليكون à l'intérieur، هذه juste éponge. المهم à essayer. واللي زوينة فيها c'est que فيها هاد le côté هذا plat. شتو هاد le côté هذا plat، قلت هنايا باش comme ça كتجي كضرب هاد la partie هادي كامله. Et pour finir، وهادي ما عجبتنيش وما خدمتهاش. هادي en fait je m'attendais ان la qualité تكون كثر، surtout انه فيها الريحة ديال l'alcool، راني بها بقيت شاداها. Donc هادي كديرها باش كديري نشوفو فيها les pinceaux. Donc les pinceaux ديالك كتديرهم بحال هكا. Non حبيبي، ماشي دابا، après. Donc les pinceaux ديالك كديرهم فيها بحال هكا، وهي راه فيها باش كتقبط، mais فيها الريحة ديال l'alcool، ماشي ديال الكولا، ماشي l'alcool. Non، j'ai pas aimé. Donc فيها الريحة ديال الكولا مجهده، mais voilà، انا قلت لكم je pense انها غادي تخرج وغادي تشمش ولا شي حاجه، ça fera l'affaire. Sinon عاد اكتشفت عاد بعد واحد الحاجه، je pense انه هاد اللعيبة هادي ديالها كتزول. حيت انا ملي شريتها je pensais qu'elle était noire، وملي وصلتني فيها هادي بحال هكا. Je pense هاد le truc هذا كيزول وكتركب لها الرجيلات ديالها بحال هنايا. انا قلت لكم je pense الا تشمشات يمكن غادي تزول منها الريحه، mais bon، انا حد الان باقي ما شمشتها باش تزول منها الريحة باش تخدمها، حيت باقي ما غسلت les pinceaux ديالي. Donc ان شاء الله ملي غنغسلهم، المهم je vais voir واش نخدمها ولا ما نخدمهاش. انا قلت لكم الريحة ديال الكولا ديرونجاتني. Et donc هادشي جمعتي من بعد. هادشي هو اللي le site Zaful. Donc c'est un site اللي كي livrer partout dans le monde، je pense la livraison gratuite، والثمنات انا قلت لكم الثمنات فيه مناسبه. غير vraiment حضروا راسكم لانكم تجيو تشريو، حضروا راسكم les tailles. Donc انا ça tombe bien بما انني غلاضيت، donc غيكون جا داكشي هو هذاك. النظاظر صراحة à déconseiller. الصبابط انا ما كنقدش نشري صبابط من les sites chinois، يمكن لي ناخذ des sandales ولا شي حاجه، mais vraiment صباط talon داكشي ما كنقدش نشريه، حيت je sais مع رجلي تبارك الله غتبقى تخرج الريحة وداكشي تشاوى علنا. Et donc نتمنى ان هاد la vidéo هادي تكون عجبتكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديدة مشتريات جداد ان شاء الله. سلامه.